السلام عليكم، مساء الورد على كل الناس. لو انت لسه ما اشتركتش انزل اشترك وزود الحبايب واحد. كلمة معروفة للناس كلها بس قليل اللي بيلتزم بيها. كما تدين تدان. يعني حضرتك لو قاعد على كرسيك في الاتوبيس ولقيت ست كبيرة واقفة وقمت عشان تقعد مكانك، هتلاقي والدتك اما تتحط في مواقف ربنا هيسخر لها ناس كتير عشان تساعدها. لو سترت على غيرك ربنا هيسترها معاك. جبرت خاطر اللي قدامك ربنا هيجبر بخاطرك. فكيت زنقة غيرك ربنا هيوسعها عليك. كما تدين تدان، يعني رايح جاي. جندي في الجيش يعني اخويا واخوك لما خلص الاجازه بتاعته وراكب القطر عشان يروح المعسكر بتاعه، اوقات بننزل من البيت ننسى فلوسنا واوقات بتبقى في جيبنا وتقع مننا، والله اعلم بظروفه. كمساري طلب منه حق التذكره والشاب رد عليه بمنتهى الادب والاحترام انه معهوش حق التذكره. كمساري راح جاب له رئيس القطر. تعالوا نشوف ونسمع رئيس القطر عمل ايه معاه ونرجع نكمل كلامنا مع بعض. هذه 22 اللي كده في المحطة. ازاي المحل عايز ايه يا استاذ؟ عايز ايه؟ والله ونص يا عم. بتدفع يا حبيبي، بتدفع. دافع فين؟ القاهرة. انت نزل بس الكمامه كده وكلمني كده. نزلها، انا عايزك اسمع صوتك بس. ايه؟ طب ادينا ال 22 جنيه عشان نمشي، ممكن دافع فين في المعسكر؟ قدام يلا. قرب الله يخليك عشان الافيوله تطلع. اطلع بس كنا قبل منك ب 30 ثانيه. كنا قبل منك عشان ب 30 ثانيه. قرب يا حبيب قلبي. قرب عشان الدنيا ما تتشقلبش معاه. ايوه الله يخليك يا حبيبي. استنى بس ما نوقع النجوم الاول كده. نوقع النجوم الاول. اوعى ايه ده؟ اوعى ايه ده؟ خلاص طول بالك. لا دماغك فيها حاجه؟ هات الشرطه على الميعاد. هات الشرطه. هات الشرطه على الرصيف. ضحكين عليك هناك ولا حاجه في المعسكر؟ ضحكوا عليك؟ اقعد. انتوا نص تذكرة يلا نص تذكرة. ده احنا واخدينه بالراحه. على فكره بس 22 جنيه. طب ما يلا يا بيه، انا واقف هنا اهو. انا رئيس القطر. انا رئيس القطر. مفيش حاجة اسمها تنزل، عايزين منك التذكرة. التذكرة جبت تذكرة من بدري يا ابني. جبت تذكرة. تعالى يا عم خده معانا. تعالى تعالى يا حبيبي. هجيب تذكرة يا عم سيبه بقى. القطر هيمشي. القطر هيمشي. والله انت قاعد. والله ما اقعد. اقعد بقول لك اقعد. ما تقعد يا ابني بقى. اقعد اقعد اسمع الكلام وما تقعدش جنبك. هات يا ماما. هات 22. لكن عندي زيك اقعد. على دماغي بس اقعد. خلاص يا حاج هو ده انا هدفع. لا مش هكلمهم. نسلمه ليه ما ينفع؟ لا انا هدفع. اقعد يا ست. لا والله انت لازم. خد يا عم فلوس. لا يا بص منك. يا شهيدتي. حاسب الشنطة. حاسب الشنطة. قلت لك في بداية كلامنا. قلت لك في بداية كلامنا أنا خايف على النجوم بتاعتك. عرفت؟ اقعد مكانك. مش معاك يا فندم تتحرك. معاك فهمه بقى. هو صوت هيبقى معاه. والله خلاص. يا ابني حضرتك. انا عندي زيك بقول. خلاص يا ابني اقعد بقى يا ابني. ولا اقول لك انا كنت شغال. ما تعمل الراجل قطع الفلوس وهي ست. اقعد شكل في استمارة. مش عايز تدفع روح مكتب الأبواب تقول لهم عايز استمارة. مبدئيا ايه نزل الكمامة وكلمني دي؟ انت معانا ولا مع الاسف؟ ولا مفكر نفسك عايش في البحر ومفيش كورونا؟ بعدين انت شايفه لابس الكمامة في رجله وحاططها في وشك. مفروض انت كمسؤول عن القطر وعن الركاب انت اللي تحذر الناس اللي مش لابسه الكمامة. بس هتعمل ازاي كده وانت اصلا مش لابسها؟ بعدين ايه الاسلوب الهمجي والطريقة اللي بتتكلم بيها دي؟ عايز تسلم؟ هاتوا عادي. ايه يا عم؟ انت ماسك متهم؟ عديها يا اخي. اعتبره ابن خالتك، اعتبره ابن عمتك، ولا انت خلاص ماشي على الصراط المستقيم؟ وافيونة ايه اللي عايز تطلعها؟ وهتطلعها منين؟ ها؟ تطلعها منين؟
اقسم بالله انت اللي عايز تتمسك وتتسلم بعد الافيونه ديت وبعد طريقتك دي، عشان انت اللي عايز تتهان وما عندكش احترام لنفسك ولا لوظيفتك. ليه اتعاملت معاه بالاسلوب ده وكسفت قدام الناس دي كلها، خاصة انه اتعامل معاك باحترام وما غلطش فيك وكان موافق انك انت تسلمه؟ تتعامل مع الناس كده اثناء وظيفتك، امال بعد ما بتخلص شغل بتتعامل ازاي مع الناس؟ الافيونة طبعا مزغللة عينيك وبتطلع على كل الناس. طبعا الست الفاضلة اللي صممت انها تدفع حق التذكرة فدي ب100 راجل واتعاملت كأم. طب ايه الاجراءات اللي الدولة اخدتها ضد رئيس القطر ومشرف القطر؟ خصم 50 يوم لرئيس القطر ومشرف القطر 15 يوم، محضر بعدم ارتداء الكمامة ودي غرامتها 4000 جنيه. الكمامة اللي كنت بتطلب ان هو يقلعها اديك هتلبسها. تالت حاجة الاتنين اتحولوا لكشف طبي ونفسي عشان يطلعوا الافيونة. رابع حاجة اتحولوا الاتنين لقطر البضايع عشان حضرتك بعد كده تطلب من شوال الرز ولا شوال الدقيق حق التذكرة وتتشعوذ عليهم براحتك. وده انسب حل عشان حضراتكم ما ينفعش تتعاملوا مع بني ادمين. مش معنى كده اننا ما بنغلطش، كلنا بنغلط، بس في حاجات الواحد قلبه ما بيجيبوش ان هو يعملها. يعني حضرتك ما تجيش على حد، لو بايدك تساعد غيرك جبر الخواطر ما تظلمش حد. بسبب الحاجات دي كلها ربنا بيسترها معاك وبيسترها مع اهل بيتك. في النهاية اعمل الخير هتلاقي الخير كله ليك. السلام عليكم.